ايه ده يا ابني ده؟ ايه يا ابني اللي انت عامله ده؟ في ايه؟ ايه يا ابني ده يا ابني ده؟ ما صيفش. تصيف؟ اه. ايه يا ابني الصح اللي انت عامله ده في ده؟ في ايه؟ ايه يا ابني ده يا ابني ده؟ يا ابني حرام عليك يا ابني. يا ابني انت بتعمل معايا كده ليه؟ في ايه؟ انا مش عامل ايه ده بجد ده؟ ايه انت بس بقى بس بص. بصوا احنا ايه؟ ليله عيد ومش ناقصه عصبيه. عيد ايه؟ عيد اسود عليك وعلى دماغك. ايه اللي انت عامله ده؟ مش انا قلت لك انا عايز اصيف وقلت لي انا معيش فلوس واتصرف. اتصرف اهو. تتصرف؟ اه. ايه يا ابني اللي انت عامله ده بجد ايه ده؟ يا ابني انت هتجنن متين امي يا ابني. طب بص دي. يا ابني انت بص دي. يا نهار اسود عليا وعلى الكيس يا اولاد. يا ابني عم على يا ابني بتعمل فيها كده ليه يا ابني؟ انت بتعمل فيها كده ليه؟ يا ماما انا ايه اللي انت عامله ده؟ عايز اصيف. انت عملت ده ازاي وجبت ده ايه؟ وايه اللي انت عامله ده؟ ايه؟ ايه دي؟ دي حاجه يعني استلفتها. استلفتها؟ استلفتها من مين دي؟ من واحد صاحبي. وهي انا ميتين ام الباب استغفر الله العظيم يا رب. انت بتعمل ايه يا ابني؟ يا ابني كلمني بتعمل ايه؟ ايه يا عم؟ انت يا ابني هتشيلني؟ في ايه طيب؟ ايه اللي بتعمله ده يا ابني؟ انا بكلمك. في ايه؟ انا عملت معاك كل حاجه، معاك ايه تاني؟ مفيش. اولع فيك؟ مفيش. اجيب جاز كده واولع فيك؟ مفيش. طب واحد الله. طب واحد احنا بدخلة عيد. الله يخرب بيت ام العيد بتاعك. احنا بدخلة. يا ابني استرمى يا ابني استرمى انت. ايه يا ابني حرام عليك يا ابني. ايه ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي بتعمله ده؟ هتغرق ابنك. وايه ونضاء انت بتبصر يا ابني. حرام عليك اللي بتعمله فيا ده. انا عايز انزل مقابل انزلك يا اخي يا اخي يا اخي حرام عليك يا اخي. ايه وزفت وزفت ايه يا ابني استرمى. بتوجع يا اخي ابعد عني بقى حرام عليك يا اخي. انت عايز تعمل فيها؟ انت عايز تشلني؟ هتغرق ابنك. انت عايز تشلني؟ هتغرق ابنك. انا خلاص زهقت منك. زهقت منك يخرب بيتك عليك عيشتك. اوعى يا اخويا غطس امك اموتك ينعل او شكلك. وحد الله. غوري ينعل ميتينك. ايه ده؟ مفيش دم يا اخي. يا ابن الصرمه. خلاص هقوم